ما حسيت بوالو، انا كنت خايف منها الاولى إيه، على جال مولدية زعما اللي دارها وكورونا. تبغي هادي ولا تكون عندك هادي؟ باينة هادي كنت تبغي هادي دير كلشي على جالها، ورانا في عامين مازال ما ندخلوا للسطاد، توحشنا صبار ومولديه. السلام عليكم. حاجة زوجه عندنا كلش قانونيين، اوادي bavette اوادي carnet، رانا كلش، رانا دايرين كلش. المهم مولديه تربح اليوم، مولديه تربح اليوم. المهم رانا نديرو vaccin باش ندخلوا للسطاد، وان شاء الله هذا العام نلعبوا غا zéro روحهم ماشي كما كل عام. عامين ما حضرنا الزبانه على جال مولديه، كان كوفيد، ودروك اللي دير vaccin باش يبيعوا لك ticket. ايا واللي ما دارش يبغي مولديه يجي يدير vaccin ويدخل يتفرج حمري، هذه هي.